نساليو معكم يا رب. دابا تقطعوا. شنو تقدروا تقولوا للدراري بحالكم اللي تيبداو يديروا موسيقى؟ زكا شويه. جيتي للمدرسة اليوم؟ اه. ما كنتيش تحرق ليه الطوموبيل هادي، ما كنتيش تحرق ليه الطوموبيل. مشيت تقود طوموبيلته، يضرب لي وليده، انا يضرب لي وليده. عادي عادي، انا يا حسن وانت قبل. سيروا حيدوا نتوما، ما دير منكم ما بان لكم ما يدار، بانت لكم الدنيا نقية هنايا. نزل الله ينعل الحمار اللي ولدك، نزل اختي راجل ينعل زد بوك الكلب. كلني وداك حلق كي جيتك في الطار. قلب عليا عادي. صافي صاحبي، راه هو اللي جبنا. قلب عليا. وراه الشير عندنا كاس، راه الشي انت صاحبي، الشي بعينك شير عندنا كاس، كون جا فيا صافي كريم نسى. فيك الجوع كريم؟ مساء الخير. السلام. شحال خويا عندي؟ خويا 158 درهم. خلي لك الصرف. بارك الله فيك. 200 درهم في 3 دقائق. شنو الادريسه الجاية؟ 7 دقائق. عصرتي يا بنات. طحت في واحد البعكاكه ديال ماما، خدت البيزا تنقصت لها 30 درهم، قلت لك باردة. 30 درهم؟ واش انت مسطى ولا مالك؟ بيع علي براس مال وجي كتفطح. راه كاسا بيتزا هادي صحابو محراج، راه جاي نجري عليك. كيفا كازانيغرا. بقى في هذاك مول البيتزا. ترى تيشطح ديال مو. شوف السمية كي دايرة صاحبي، مالمو. تيبان لي انا غتوحش الدار البيضاء. الدار البيضاء فين جات دير امها شي بيوضيه؟ ما تكونش بيضة بحال مالمو. كريم، عمرك شي تلج؟ الثلج لا. تلج صاحبي راه المخ ديال بنادم كينقيه. شي داك الفروح ديال الخالي مشى السويد ما في جيبو حتى ريال. سير دابا طلع عليه، خدامين عنده 10 السويديات، القنبوله على اختها. انت زعما ما كيقولش راسك طار من هنا؟ ما عرفتش. كيفاش ما عرفت؟ الوالد، ناديه والمدرسة ديالها. صاحبي راك غتعاونو مزيان اللي كنتي تما على هنا، انا كتبقى عاصر الزيت وكطحن في الدقيق على والو. منين نجيبوا الفلوس؟ نقولوها للزريرق، نقولوها ليه ملي نوصلو نخلصوه. زريرق واش تتفلى على الوقت اصاحبي؟ زريرق تيموت على الفرانك اصاحبي، ما شتيش كان يقطع البنادم من رجليه على ود الجدريال. ورزقو هذاك، بعد ما ردي لي رزقي انا نتقبل مو عينيه. رزقو. عاجبك مزيان. كازا. ومولات المكازاش من كازا، ديك السطا اللي كتبيع دوك القشاوش لصحاب العاقه والعياقه ديال الجدريال، ما كتسقم حتى الدارجة. تيبان لي غتنخربق ديك الساطه صداع. نساها، نسى ديك الميمه، السويد كتناديها العود. عرفتي اش كيعاودوا للسويديات؟ لا ما عرفتش. تمرقن عليا. هضر معانا صاحبي الله يحفظك، بغيت نعرف شي يقولوا على السويديات. هضر معانا صاحبي الله يحفظك، قودتي يا صاحبي. عادل عادل، نوض نوض اصاحبي نوض. شنو كاين؟ شنو؟ الدريبه ديالك هذيك؟ لا ها لا دوي هضر، شوف فيا. ها الدريبه ديالك؟ لا ها لا، يلا سير قود، عاود نشوف دير امك هنايا نخلي ضاربوك. راه القود. صافي كيف والو كيف والو كيف والو. ها هما راجعين يا جوي، ها هما راجعين. ها يلا نجيبو. شكرا السيد، يلا غني. شكرا. الدنيا هانيه ما كاين مشكل. كارتي هنا راه الدنيا هانيه، غير مرة مرة تيكونوا شي براش داصرين شوية، ما عرفتش منين تيخرجوا. انت من هنا ياك؟ كنت فايته شي فك مع واحد صاحبك. عادل اسمح لي خصني نمشي للخدمة. الله يخليك تعاوني ندخل هادي ثقيلة عليا. السيد اللي كان غيجي يعاوني مازال ما جا. داخل. ما غاديش نخليها في الشمس. بديت بشوية بشوية. Bon شو كي غنديرو بلاتي. ثقيلة. ثقيلة. مزيان. نزيدك شويه. كملها. ما كنبغيش يجيني معطل. انا قلت الوالدة ديالك هادشي كنديروه باش نعاونكم. اسمح لي السي الحاج، راه غير غلطت في الطوبيس. غلطتي في الطوبيس؟ كي داير باك؟ شويه. كان راجل مزيان، الله يعمرها دار. كنبغي نمشي نشوفو ولكن الصداع ما مش. خاصك عندي 30 عام، كان ديما كيجي في الوقت، عمرو ما تغيب، ماشي بحال ولاد اليوم كيفيقوا حتى نص نهار من بعد هرب عليا الطوبيس. زين، على السلامة. بارك الله على با عادل. الدراري، شفتوا هذا؟ عقلوا عليه مزيان. على مالو؟ ما بقى ليه والو يطير من كازانيغرا. وفين بالسلامة؟ غادي للجنة، غادي للسويد ويتلاقى مع شي سويدية قنبولة. شوف اخويا، الا عندها شي اختها ولا خالتها ولا جدها كاع ما تنسانيش. خوك beau gosse، والله ما تلقى شي واحد بحالي بالله. شا شا. جمع هذاك الفم، اش من ديوانه غادا تخليك تدوز؟ تيري تيري. ها هو. قول لي انت، غنهضر مع صاحبك. صاحبي؟ علاش، ما عندكش ثقة فيه؟ لا، غير بغيت نهضر معاه. تهضر ما شوية تقول لي. بغيت نهضر معاه حيت خصني. واش موجد الفلوس ولا لا؟ باقي كندبر. باقي كتدبر؟ شوف عادي، الله يرحم باك، الا كنتي موجود، فلوسك موجودين والبينكا موجوده، جي مرحبا بك. لما كنتي تجي تصدع عليا كرا، خليني عليك في الثقه، الله يرحم باك. انا غادي ننزل، انا غادي تيري. ننزل. ونزل، تيري. انا نازل. ها ال suivi ديالك، ها ال suivi الاخر، ها هو بالجوك. وحنا سالينا، وجيب الخشيبات باش تحسب. شكون اللي غيخلص هادو؟ هذا خينا. ما عندي ما نخلص. ايوا تا هو تسناو حتى يجينا من السويد ولا شنو؟ اخويا، راه ما بقات لا جنة ولا السويد، غادي تبقى مع خوتك هنا في كازانيغرا.